أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ونزيد واحد المعلومة أخي عثمان ونقولها للشعب الجزائري: صدق من صدق وما لم يصدق لم يصدق، هو حر. ان الرئيس عبد العزيز بوتفليقه، كما يقولوها بالفرنسيه، il est mort cliniquement. وهذه معلومات وصلتني من عند اشخاص يخدموا في باريس في المستشفى تاع Val-de-Grâce. اللي امن يامن واللي ما يامنش ما يامنش، هو حر. يعني الجزائر راهي تسير بدون رئيس وراهم يطبخوا في هذه الطبخة اللي يعني باش يوجدوا رئيس.